النهاردة هنعمل مع بعض ايس كاب بسلاسل من غرز الباف. زي ما احنا شايفين ده شكله، وهيكون متهدل من ورا شوية. هنشوف مع بعض هنعمله ازاي. الخيط اللي هنشتغل بيه هو خيط صوف SNG، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3، والايس كاب هيستهلك كله بكرة من الخيط. هنبدأ سلسلة البداية هتكون 95 غرزة، واحنا هنبدأ بمحيط الرأس، يعني الجزء اللي احنا هنبدأ بيه ده هيكون الجزء اللي على بداية الراس. فاحنا هنعمل في البداية الدايرة او الجزء اللي هيكون على بداية الوش. هنبدأ سلسلة البداية زي ما قلنا 95 غرزة، وطبعا احنا بنعمل سلسلة البداية طولها بيكون متناسب مع محيط الراس او محيط بداية الوش عندنا اللي هي بداية الايس كاب من تحت. فاحنا هنبدأ دلوقتي نظبط سلسلة البداية تكون كلها اتجاه واحد، وهنوصل أول غرزة مع آخر غرزة، هنقفلهم مع بعض بغرزة نائمة أو منزلقة علشان نعمل حلقة. زي ما قلنا هتكون بداية شغلنا من تحت لفوق، من اتجاه الراس لآخر الآيس كاب فوق في مقدمة الراس فوق. هنبدأ نعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة اللي هنشتغل بيها، وهنبدأ نعمل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة عمود بلفة واحدة. هنمشي لآخر السلسلة أو آخر اللفة كلها زي ما قلنا بغرز العمود بلفة. كل غرزة من غرز السلسلة فيها غرزة عمود بلفة واحدة، وهنعمل أول سطرين في الآيس كاب بغرزة العمود بلفة. دول هيكونوا أول سطرين في البداية. بعد السطرين دول هنبتدي نعمل غرزتنا، الغرزة اللي هنعملها في الآيس كاب. فإحنا دلوقتي هنكمل لآخر اللفتين دول. زي ما قلنا أول لفة هنعمل في غرز السلسلة كل غرزة هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة، واللفة التانية هنشتغل بطريقة عادية، كل غرزة برضو هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة. فهنعمل لفتين كاملين دايرتين بغرز العمود بلفة كده. بعد ما عملنا لفتين، أول لفتين من غرز العمود بلفة، وزي ما قلنا سلسلة البداية أو أول حلقة عملناها في البداية كانت 95 غرزة سلسلة، وقفلنا أول غرزة مع آخر غرزة علشان نعمل حلقة، وابتدينا نعمل في أول لفتين غرز عمود بلفة بدءا من سلسلة البداية. كل غرزة في السلسلة ابتدينا نعمل فيها غرزة عمود بلفة، واللفة التانية اشتغلنا بنفس الطريقة كل غرزة برضو فيها غرزة عمود بلفة. هنبدأ دلوقتي نأسس لغرز الباف اللي هنشتغلها في الآيس كاب. هنبدأ ب3 غرز سلسلة، وفي أول غرزة هنبدأ نعمل أول غرزة باف، وغرزة الباف هتكون عبارة عن 5 غرز نص عمود. زي ما احنا شايفين بنلف الخيط على الإبرة ونسحب الخيط كأننا هنعمل غرزة نص عمود لكن ما بنكملهاش. كده عملنا 3 غرز نص عمود غير مكتملة، 4 5، وهنلف الخيط على الإبرة ونعديه من كل غرز النص عمود الغير مكتملة ال5 اللي احنا عملناهم على الإبرة، ونقفل أول غرزة بغرزة سلسلة. هنبتدي في الغرزة اللي بعدها نعمل تاني غرزة باف بنفس الطريقة. هنلف الخيط على الإبرة وندخل جوه الغرزة، نعمل أول غرزة نص عمود غير مكتملة، نلف الخيط تاني وندخل نعمل تاني غرزة نص عمود في نفس الغرزة، غرزة النص عمود التالتة والرابعة والخامسة. 5 غرز نص عمود على الإبرة وكلهم في نفس الغرزة، ونلف الخيط ونعديه من كل حلقات الخيط والغرز اللي معانا على الإبرة، ونعمل غرزة سلسلة تقفلهم. هتكون وحداتنا عبارة عن غرز باف غرزتين، كل غرزتين هيكونوا جنب بعض
وبعد كده هنفصل ما بينهم بغرزة سلسلة. في اول سطر احنا زي ما قلنا اول سطر احنا بنأسس للشكل او للسلاسل من غرز الباف اللي هنعملها بعد كده. فاحنا هنسيب بغرزتين ونبدأ في الغرزة الثالثة نعمل تاني مجموعة من غرز الباف بنفس الطريقة. بندخل جوه غرزة واحدة وبنعمل 5 غرز نص عمود غير مكتملة على الإبرة، ونبتدي نلف الخيط ونعديه من كل الحلقات الخيط اللي معانا على الإبرة، ونعمل غرزة سلسلة تقفل غرزة الباف. الغرزة التانية هتكون في الغرزة اللي بعدها على طول، غرزة الباف التانية. هنبتدي نعمل برضو 5 غرز نص عمود غير مكتملة، 2 3 4 5، ونلف الخيط ونعديه من كل الحلقات اللي موجودة معانا على الإبرة، ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة. ودي تاني مجموعة أو تاني غرزتين باف عملناهم مع بعض. هنفصل بغرزة سلسلة وهنسيب في السطر اللي بنشتغل فيه غرزتين، ونيجي في الغرزة التالتة نبتدي نعمل غرزة الباف الأولى في الاتنين اللي هنعملهم، 5 غرز نص عمود غير مكتملة على الإبرة، ونلف الخيط ونعديه من كل الحلقات، ونقفل غرزة الباف بغرزة سلسلة، ونبتدي نعمل التانية في الغرزة اللي بعدها على طول، 1 2 3 4 5، ونلف الخيط نعديه من ال5 غرز النص عمود الغير مكتملة، ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة. وكده عملنا الغرزتين اللي بعدهم. هنفصل بغرزة سلسلة ونبدأ نعمل الغرزتين اللي بعد كده، وهنسيب غرزتين في السطر اللي بنشتغل فيه، ونبتدي في الغرزة الثالثة بعد الغرزتين اللي احنا عملناهم زي ما قلنا بنسيب غرزتين وبنعمل فوق سلسلة فاصل ما بين الغرزتين، ونبتدي نعمل غرزتين الباف. كل غرزة زي ما قلنا 5 غرز نص عمود غير مكتملين، ونعدي الخيط منهم كلهم، ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة، ونبدأ في الغرزة اللي بعدها نعمل الغرزة التانية، ونعدي الخيط من حلقات كلها، ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة. زي ما احنا شايفين هتكون كده الوحدات اللي هنعملها. هنفصل بغرزة السلسلة وهنسيب غرزتين في السطر اللي بنشتغل فيه، وفي الغرزة الثالثة هنبدأ نعمل الوحدتين اللي بعد كده او غرزتين الباف اللي بعد كده. وزي ما قلنا كل غرزة باف عبارة عن 5 غرز نص عمود غير مكتملة بنعملها بنلفها، وبعد كده نسحب الخيط ونعديه من ال5 غرز كلهم، ونقفل غرزة الباف بغرزة سلسلة، ونبدأ نعمل الغرزة اللي بعدها بنفس الطريقة 5 غرز نص عمود غير مكتملة، ما بنقفلش ولا غرزة منهم، كلهم بيكونوا على الإبرة. ونبتدي نعدي الخيط من حلقات الغرز النص عمود دي كلها، ونقفل بغرزة سلسلة، ونعمل غرزة السلسلة الفاصل، ونسيب غرزتين في اللفة اللي تحت، ونبدأ في الغرزة الثالثة نبتدي نعمل غرزتين الباف اللي عليهم الدور. وبنفس الطريقة زي ما شفنا هنبدأ نأسس لللفات او للسلاسل او السطور اللي هنعملها من غرز الباف فوق بعض. بنفس الطريقة هنكمل اول لفة علشان زي ما قلنا هتكون دي اللفة الاساس. كده بعد ما وصلنا لآخر غرزتين باف عملناهم في اللفة الأولى، هنقفل اللفة بغرزة ناعمة
عند السلسلة الثالثة من سلاسل البداية اللي عملناها. وهنبتدي اللفة التانية هنعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع. احنا في اللفة الاولى زي ما قلنا اسسنا لتقسيم غرز الباف، وكنا بنقسم كل غرزتين بنفصلهم عن الغرزتين اللي بعدهم، بنعمل غرزتين الباف في غرزتين ورا بعض، وبعد كده بنعمل غرزة سلسلة وبنسيب غرزتين في السطر اللي بنشتغل فيه، ونبتدي نعمل غرزتين الباف اللي بعدهم وبنعملهم برضو في غرزتين ورا بعض، ونفصل بغرزة سلسلة وبنسيب غرزتين في اللفة اللي بنشتغل فيها علشان نفصلهم عن الاتنين اللي بعدهم. وقسمنا اللفة كلها زي ما قلنا كل غرزتين باف بنفصلهم عن الغرزتين اللي بعدهم. هنبتدي في اللفة التانية نبتدي نكون شكل او نحافظ على التقسيم ده ونبتدي نعمل شكل السلاسل. هنبدأ نعمل غرز الباف ما بين الغرزتين الباف اللي عملناهم في اللفة الأولى. يعني احنا كنا في اللفة الأولى بنعمل غرزتين الباف كل غرزة في غرزة لوحدها، لكن الغرزتين الباف بعد كده اللي هنعملهم في اللفات علشان تدينا شكل السلسلة المتصلة دي من غرز الباف هتكون الغرزتين بنعملهم في الفراغ اللي ما بين غرزتين الباف. هنبدأ نعمل أول واحدة زي ما قلنا هنبتدي ندخل في الفراغ أو في الفاصل ما بين غرزتين الباف اللي عملناهم في اللفة اللي فاتت، وهنبتدي نعمل أول غرزة بنفس الطريقة 5 غرز نص عمود غير مكتملة، ونلف الخيط ونعديه من الحلقات كلها ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة علشان تكون منفصلة أو هتكون مقفولة عن الغرزة اللي بعدها. في نفس الفراغ اللي عملنا فيه غرزة الباف الأولى هنعمل فيه غرزة الباف التانية بنفس الطريقة 5 غرز نص عمود غير مكتملة، ونلف الخيط ونعديه من الحلقات كلها ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة، بحيث انها زي ما قلنا الغرزتين كل غرزة هتكون مقفولة ومفصولة عن التانية، لكن زي ما شفنا عملنا الغرزتين الاتنين في الفراغ اللي ما بين غرزتين الباف اللي عملناهم في اللفة اللي فاتت. ودي هتكون الطريقة اللي هنكمل بيها في كل غرز الباف، بحيث زي ما قلنا السلاسل اللي هتكون كلها متصلة من غرز الباف هتكون كلها بنفس الطريقة، كل الغرز هنعملها فوق بعض بنفس الطريقة. هنفصل ما بين الغرزتين برضو بغرزة سلسلة، واحنا خلاص أسسنا للفاصل في السطر اللي تحت فمش هنسيب حاجة كده، هنبتدي على طول في غرزتين الباف اللي بعدهم نشتغل الغرزتين الباف الجداد. وزي ما قلنا هنبدأ ندخل في الفراغ ما بين غرزتين الباف علشان نعمل غرزتين الباف الجداد 3 4 5 كده 5 غرز نص عمود غير مكتملين، نلف الخيط ونعديه منهم كلهم ونقفل أول غرزة بغرزة السلسلة ونبتدي نعمل الغرزة التانية 4 5 ونعدي الخيط من الحلقات كلها ونقفل بغرزة سلسلة الغرزة التانية. وزي ما احنا شايفين عملنا الغرزتين الاتنين في الفراغ ما بين غرزتين الباف اللي كانوا في اللفة اللي فاتت، وهنبتدي نعمل غرزة السلسلة الفاصل بينهم ونبدأ نعمل غرزتين الباف اللي عليهم الدور في الفاصل في غرزتين الباف اللي في اللفة اللي فاتت 5 ونقفل بغرزة سلسلة. نبدأ غرزة الباف التانية في نفس الفراغ ما بين غرزتين الباف في اللفة اللي فاتت ونعدي الخيط من الحلقات كلها ونقفل غرزة الباف التانية بغرزة سلسلة ونعمل غرزة سلسلة فاصل، واحنا عندنا الفاصل موجود في اللفة اللي فاتت فبنبدأ على طول في غرز الباف اللي بعد كده في الفراغ ما بينهم نعمل غرزتين الباف اللي عليهم الدور. أول غرزة هنقفلها بغرزة سلسلة وفي نفس الفراغ هنعمل الغرزة التانية
4 5 كده 5 غرز نص عمود غير مكتملة. نعدي الخيط منهم كلهم ونقفل الغرزة بغرزة سلسلة. زي ما احنا شايفين ابتدى شكل التسلسل او السلاسل من غرز الباف يبان. وهنعمل غرزة السلسلة الفاصل ونبدأ نعمل غرزتين الباف اللي بعد كده. نقفل الغرزة الأولى وفي نفس الفراغ ما بين غرزتين الباف اللي تحت والفراغ اللي عملنا فيه غرزة الباف الأولى نعمل غرزة الباف التانية. 3 4 5 ونقفل كل الغرز مع بعض غرزة سلسلة ونكون غرزتين الباف. طبعا لو احنا حابين توضيح وشرح اكتر لغرزة الباف او اي غرزة اشتغلنا بيها لحد دلوقتي، الغرز كلها شرحها بالتفصيل موجود في فيديوهاتنا في اساسيات الكروشيه، فيديوهات الغرز. هنعمل غرزة السلسلة الفاصل ونبدأ بنفس الطريقة نعمل غرزتين الباف اللي عليهم الدور في الفراغ ما بين غرزتين الباف في اللفة اللي فاتت. ونعمل الغرزة التانية في نفس الفراغ. نعدي الخيط من الحلقات كلها ونقفلها ونعمل غرزة السلسلة ونبتدي نكرر نفس الخطوات اللي عملناها في كل غرزة أو في كل غرزتين باف مع بعض. بنعمل في الفاصل ما بينهم غرزتين الباف الجداد، الاتنين هنعملهم في نفس الفراغ ما بين الغرزتين. زي ما قلنا في اللفة الأولى بس كنا بنشتغل أو كنا بنأسس لشكل الغرز اللي هنعمله، فكنا بنعمل غرزتين الباف كل غرزة في غرزة من الغرز في السطر اللي بنشتغل فيه، وبنسيب غرزتين فاصل ونرجع نشتغل غرزتين الباف في الغرزتين اللي بعدهم. وطبعا بنحافظ على غرزة السلسلة الفاصل دي هتكمل معانا في السطور الجاية كلها. بعد كده لما بدأنا السطر الجديد والطريقة دي اللي هنكمل بيها باقي السطور كلها، السطر الأول هو اللي كان الأساس علشان كنا بنشتغل في غرز العمود بلفة اللي عملناها، لكن السطور اللي بعد كده كلها هنشتغل في غرز الباف اللي عملناها. فهيكون غرزتين الباف الجداد اللي هنعملهم هيكونوا في الفاصل اللي ما بين غرزتين الباف اللي اتعملوا في اللفة اللي فاتت، وهنحافظ على زي ما قلنا غرزة السلسلة فاصل ما بين كل غرزتين باف بنعملهم. هنكمل باقي اللفات بنفس الطريقة، مش هنعمل أي تغيير. السلسلة الفاصل ما بين غرزتين الباف وغرزتين الباف بنعملهم بنفس الطريقة ما بين غرزتين الباف اللي فاتت في الفراغ، الاتنين زي ما قلنا بنعملهم في نفس الفراغ. هنكمل بنفس العدد مفيش اي تغيير هنعمله، ونفس الطريقة هنحافظ عليها، وهنكمل للآخر هنعمل 26 لفة بنفس الطريقة. كده بعد ما عملنا السطور من غرز الباف وكنا بنعملهم بنفس الطريقة ما بين كل غرزتين باف بنعمل غرزتين الباف الجداد جوه الفراغ اللي ما بينهم، وبيفصل ما بين كل غرزتين باف والغرزتين اللي بعدهم غرزة سلسلة. عملنا زي ما قلنا 26 سطر. وطبعا لو احنا حابين ان احنا نغير في حجم الايس كاب نخليه اقصر او اطول هنغير في عدد السطور. كمان لو احنا حابين ان احنا نخليه للاطفال في البداية سلسلة البداية اللي احنا عملناها للجزء اللي هيكون بطول محيط الراس او جبهة الوش، ده هيكون السلسلة دي هنقسها على حسب المقاس اللي احنا حابينه او مقاس الاطفال. بعد كده عدد السطور هيكون بطول الايس كاب اللي احنا عاوزينه، وطبعا لو احنا حابين انه يكون متهدل اكتر هنطول فيه او هنزود فيه عدد السطور ونطول جسم الايس كاب كله. اخر خطوة هنعملها احنا زي ما احنا شايفين جسم الايس كاب بقى دلوقتي عبارة عن جزء مستطيل او اسطواني، فاحنا هنبدأ نضم الجزء الاخير ده نقفله بحيث انه ياخد شكل الايس كاب او يضم على شكل الراس. هنسيب طرف خيط طويل في اخر سطر
وهنوصل بيه إبرة التنظيف. واحنا حبينا نعملها بإبرة التنظيف علشان احنا عاوزين نضم الجزء ده ونخليه صغير، ما يبقاش فيه شغل او ما نعملوش بشغل كروشيه، نضمه بإبرة الكروشيه، لان هتكون صعب بإبرة الكروشيه ان احنا نضم ده كله مع بعض في نفس الوقت. فهنستخدم إبرة التنظيف وهنبتدي نوصل غرز معينة. هنوصل الغرز ما بين الباف مع غرزة السلسلة اللي في النص، ونرجع لغرزة الباف، الغرزة اللي ما بين غرز الباف والغرزة الفاصل اللي ما بينهم. نبتدي نشد الخيط زي ما احنا شايفين. احنا بنعدي الإبرة بتضم الغرز ما بين الفاصل وما بين غرز الباف، بنضمهم وبنشد الخيط كويس عشان يضم الأجزاء اللي بتعدي الإبرة فيها. كده ضمينا كل الأجزاء على بعض. هنقفل الخيط كويس بحيث انه يعدي يضمهم اكتر. هندخل طرف الخيط جوه الايس كاب علشان نقفله جوه فما يفكش معانا. وكده هنكون قفلناه من فوق وبقى شكل الايس كاب طبيعي او بقى واخد شكل الراس. اخر خطوة هنعملها هي الفراشة اللي هنحطها هنا ونزين بيها الايس كاب. هنبدأ الفراشة بسلسلة 5 غرز، 1 2 3 4 5، وهنقفل اول غرزة مع اخر غرزة بغرزة نائمة او منزلقة وهنعمل حلقة. هنعمل الفراشة برضو بغرز الباف، هنعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنبتدي نعمل اول غرزة باف هنعملها 3 غرز نص عمود، 2 3، وهنقفلها نعدي الخيط من الحلقات كلها ونقفل بغرزة سلسلة، وهنعمل كمان غرزتين سلسلة علشان يقفلوا على غرزة الباف. يبقى احنا بدأنا بعد ما عملنا 5 غرز سلسلة وقفلناهم بغرزة نائمة او منزلقة عملنا حلقة. ابتدينا نعمل اول غرزة باف، بدأنا ب3 سلسلة ارتفاع وعملنا 3 غرز نص عمود غير مكتملة هتكون معانا غرزة الباف، وقفلنا بغرزة سلسلة وعملنا كمان غرزتين وقفلنا بغرزة نائمة في الحلقة الأولى علشان نعمل غرزة الباف دي تكون منفصلة عن الغرزة اللي بعدها. هنبدأ ب3 سلسلة، 3 غرز سلسلة ارتفاع الغرزة التانية، وهتكون برضو 3 غرز نص عمود غير مكتملة، 3 زي ما احنا شايفين الحلقات على الإبرة. هنلف الخيط ونعديه من الحلقات كلها.
وهنقفل الغرزة المنتفخة بغرزة سلسلة، وهنعمل غرزتين كمان علشان نقفل بغرزة نائمة في اللفة أو في حلقة البداية، علشان تكون الوحدة دي أو غرزة الباف دي منفصلة وتكون مقفولة عند، يعني بدأنا من الحلقة وقفلناها عند الحلقة بغرزة نائمة. وزي ما قلنا ابتدينا ب3 غرز سلسلة ارتفاع، وعملنا لحد دلوقتي غرزتين كل واحدة فيهم عبارة عن 3 غرز نص عمود، بنقفلهم مع بعض بغرزة سلسلة، وبنقفل بعدهم غرزتين سلسلة كمان علشان ننزل نقفل بغرزة نائمة في الحلقة اللي بدأنا فيها. هنعمل دلوقتي غرزتين باف لكن هيكونوا أكبر. هنبدأ برضو ب3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنعملهم هيكونوا كل غرزة فيهم 7 غرز نص عمود كده، 2 3 4 5 6 7. هنلف الخيط ونعديه من كل الحلقات ل7 غرز النص عمود اللي عملناهم في غرزة الباف الثالثة، وهنقفلها بغرزة سلسلة، وهنعمل غرزتين سلسلة ونقفل برضو بغرزة نائمة عند حلقة البداية أو اللفة اللي عملناها في البداية علشان تكون منفصلة ومقفولة عند الحلقة اللي بدأنا بيها. هنعمل غرزة الباف الرابعة هتكون برضو بسمك الغرزة الثالثة دي 7 غرز نص عمود غير مكتملة، 1 2 3 4 5 6 7. وهنعدي الخيط من حلقات ال7 غرز كلهم ونقفل بغرزة سلسلة، ونعمل غرزتين السلسلة اللي هنقفل بيهم الغرزة دي، وهنقفلها مع الحلقة اللي في البداية بغرزة نائمة. وكده احنا عملنا جناحات الفراشة، كانوا عبارة عن غرز باف برضو لكن غرزتين أكبر من غرزتين، الغرزتين الصغيرين اللي بدأنا بيهم كل واحدة فيهم عبارة عن 3 غرز نص عمود غير مكتملين، بنقفلهم مع بعض بغرزة سلسلة، وبنبدأ كل غرزة باف ب3 غرز ارتفاع، ونبتدي نعمل غرزة الباف ال3 غرز النص عمود الغير مكتملين ونقفلها بغرزة سلسلة، ونعمل غرزتين سلسلة بعد كده علشان ننزل نقفل غرزة الباف الأولى في الحلقة أو في سلسلة البداية اللي عملناها. وبعد ما نقفل نبدأ تاني سلاسل الارتفاع علشان نعمل غرزة الباف الجديدة 3 غرز سلاسل، وهنعمل الغرزة التانية اللي برضو هتكون نفس السمك 3 غرز نص عمود غير مكتملين، وبعد ما نعملهم هنقفلهم بغرزة سلسلة ونعمل غرزتين سلسلة ينزلونا لسلسلة البداية أو اللفة اللي في البداية علشان نقفل عندها بغرزة نائمة ونقفل الغرزة دي كده. دول الصغيرين أو غرزتين الباف الصغيرين. غرزتين الباف الكبار فرقهم عن الصغيرين إن كل واحدة فيهم عبارة عن 7 غرز نص عمود غير مكتملين، لكن برضو بنبدأهم ب3 غرز سلسلة، وبعد ما بنعمل غرز النص عمود الغير مكتملة بنقفلها بغرزة سلسلة ونعمل غرزتين سلسلة ينزلونا لسلسلة البداية علشان نقفل عندها بغرزة نائمة. وعملنا اللي بعد كده برضو بنفس الطريقة 7 غرز نص عمود غير مكتملين بيكونوا غرزة الباف، وسلاسل 3 سلاسل في البداية و3 سلاسل في النهاية، وبنقفل بغرزة نائمة عند حلقة البداية أو سلسلة البداية. هنبدأ نعمل جزء الفراشة اللي في النص. هنقفل الخيط الأول وهنبدأ نحدد دلوقتي دول الغرزتين الباف الكبار ودول الغرزتين الباف الصغيرين هيكونوا تحت. هنجيب الخيط هيكون نفس اللون اللي احنا اشتغلنا بيه الايس كاب، هنسيب طرف للخيط كده خارج بره ونبتدي نلف في النص ما بين
زي ما قلنا عندنا فوق الغرزتين اللي كان الغرزتين اللي حجمهم كبير، وتحت الغرزتين اللي حجمهم صغير، غرزتين الباف الصغيرين. هنيجي في النص نقسمهم ونلف الخيط، مش هنعمل لفات كتير، هنقص الخيط ونعمل عقدة نربط طرفين الخيط دول، وهنقصر الطرفين دول علشان هيكملوا شكل الفراشة. وبكده هنكون عملنا شكل الفراشة. وزي ما قلنا غرزتين الباف الكبار فوق وغرزتين الباف تحت، وبنقسم في النص بالطول بلفات باللون التاني. وبالخيط والإبرة هنثبت الفراشة على الايس كاب، ودي هتكون آخر خطوة هنعملها في الايس كاب. كده بعد ما ثبتنا الفراشة بكده نكون عملنا الايس كاب. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم اي استفسار اكتبوه في الكومنت، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا، وشكرا.